نخطفوا جواد. تهضري بشوية الا حبينا نخرجوا من هنا بلا risque، هذا هو الحل. لكن كيفاش ديروا؟ شوفي انت ما عليك تعاونيني نخرجوا جواد من المملكة، وبودوغا عنده الخطة ديالو، نعلموه برك بالوقت. وهاد بودوغا تدير فيه الدقة. ما عنديش حل اخر. ولا ما قبلوش يخرجوك. شوفي جواد عنده قيمة كبيرة في المملكة، يقبلوه بلا ما يفكروا. اوكي، واش لازم نديرو باش جواد يخرج من المملكة؟ شوفي هادي شي سهل، ركزي معايا.